نوفل. عيني حبيبي. جبت له ابو النفاضه لو لا؟ تعال، هذا امر امر، هذا موديل وبعد موديل هم جبنا استاذ. هذا ايش قد سعره؟ هذا هم نفس السعر، هم نفس السعر. 650؟ هم 650 الف دينار، تؤمر امر. شنو هذا نوفل؟ هذا اللارين قلبي. لارين. كله block. صفحة حلوة هاي. متانه، قوه، استاذ علي، نسولف لي بيها يعني. زين. اللي يجي قبل ما يحمل، اذا مو block اسود لا يحمله. سمعت جايب ابو خدود. هذا وين ابو أبو خدود. خدود؟ هذا ابو خدود؟ هذا ابو خدود. هذا ابو خدود يابا، وين خدوده؟ هاي. تؤمر. ما ادري مين يجيب هاي الاسماء نوفل. تعال شوف لها، شوف لها. هذا حبيبي هذا الليرة ال frame. ليرة frame. هذا قماشة كلش راقي، كتان. 650 الف ويا ست كوشات. كله 10 مقاعد. هذا معرض نوفل اصدقائي، خمومه على 650 الف نوفل. هذا الاولى حبيبي. انا اهم شيء عندي الصفاح، هي هذا. جمالية التخم بالصفاح بصراحة. حلو حلو، هذا يسموه الاولى. هذا الأولى. 650 نوفل. حبيبي. عاشت ايدك على العروض وعلى التخوم وعلى تؤمر. الاسعار. تؤمر تؤمر. يجيك من طرف تدير بالك عليه لو لا؟ عيوني شلحه. ممنون. قلبي.